السلام عليكم. كيف كتشوفوا دويره جديده في بريمارك، خليكم معايا. الى الدخله لقيت هاد لو بونطالون اون جين كيف كتشوفوا لارج فن، فيه هادوك جويبات من الجناب، وهاد لا سانتور اللي كتحزم هنايا بور لو بري كيف كتشوفوا راه 19 €. زوين. ابخي غادي نشوفوا هاد لا شوميز اون بلون فيها صديفات من الفوق حتى لتحت و مقبوطه من التحت. Et pour le prix, c'est... j'ai pas vu. 13 €. Voilà. هذا هو الدار ديالها. وهنايا كاين لي ساك لي صندال افيك طالون كيف كتشوفوا. كاين في هاد لو بلو، الثمن ديالهم سي 14 €. وكاينين هاد لي بيج. Après les sacs, ce sont des sacs à dos. On a les couleurs ديالهم، كاين اللي فيه المارون et كاين اللي فيه لو نوار كيف كتشوفوا. pour le prix 10 € الواحد. المره غنشوفوا مع بعضياتنا لي شوميز، وغنبداو بهادي كيف كتشوفوا الشكل ديالها كيحمر فينا في هاد اللون. جو فو مونطر الدار ديالها كيفاش داير، وهذا على هاد الشكل. فنيونه بالنسبه للثمن راه 11 €. وكاين حتى في الابيض ديالها اللي هو هذا، مازال الجلد ديالها رطب، وحتى هي بنفس الثمن 11 €. ابخي كاينه هادي فن، هادي دومي مانس كيف كتشوفوا وطويله، هذا راه سي دو نوار. وكاين حتى البلو مارين ديالها اللي هو هذا كيف كتشوفوا راه طويله، وهذا هو النوار اللي شفنا توطالور. بالنسبه للثمن ديالها راه 7 €. وابخي غندوزو نشوفوا هاد لا شوميز كتحمق في هذيك الحزام من الوسط. وشوفوا الكمام ديالها صراحه مقبوطين ومجموعين وعراض، كيجيو فريمون عراض. فن هذه الكول ديالها في حمقني انا الكم ديالها، شفتيو كيفاش كيجي، وفيها حتى النوار اللي هو هذا حداها. غزاله صراحه. عجباتني انايا، والثمن ديالها حتى هي 11 €. ابخي غندوزو نشوفوا هذه شوميز حتى هي طويله، كم ديالها تا هو مقبوط، وفيها صديفات من الفوق حتى لتحت، والثمن 13 €. شوفوا معايا هاد لاغوب شحال فنه فلوري بحال هكايا، تجي حتى الركبه مزيانه، الكل ديالها واسع غزاله. بالنسبه للثمن ديالها راه 16 €. شوفوا هاد لافيست شحال غزاله، الكم ديالها جاي عريض ومقبوط، شفتيو، وهي راه قصيره، والله هي فنه. 19 € كيف كتشوفوا. ودابا غادي ندوزو نشوفوا هاد لا شوميز بيضاء طويله، شفتيو الكتاف ديالها راه كيجيو منفوخين كم. هادي تجي صراحه مع اون سانتور في الوسط، ومع ان سليم في النوار، تجي خطيره. هاهي ثاني كاينه في هاد اللون الاخر. وكاينين دي زوتر موديل في لي شوميز طوال. كاين هادي باغ اكزومبل افيك لا سانتور ديالها بور لو بري فوالا 13 €. وكاين حتى هادي غايي بحال هكا، وهذا لو بلون ديالها.
ابخي غادي نشوفوا هذه اللي فيها لاستيك من الوسط جامعه بحال هكايا، والثمن ديالها 15 اورو. ابخي كاين لون اخر ديالها هو هذا. صراحه هذا فن غزال. هذا كي كتشوفوا راه كاينين فريمون انواع اشكال ديال لي شوميز. انايا جو فو مونطر الغيون ديالها كامل. طويل القصير. هاد الطويله راه الثمن ديالها 13 اورو. يشوفوا معايا هاد لو ساك لو بلون avec une ceinture. الثمن ديالو 10 اورو. كاين حتى لو نوار ديالو ها هو معايا. ودابا غادي نشوفوا هاد لافيست طويله بحال هكايا، فيها لا سانتور، والثمن ديالها 23 اورو. كاينين هاد لي شوميز حتى هما يطوالين لي كولور. سود اورانج صراحه طويله والكمام ديالها مطلوقين. غنشوفوا هاد لا روب حتى هي فنه حدر كيفاش و دومي مانش كيف كتشوفوا. هادو هما اللي خارجين ديرنييرمون. شوفوا هاد لو ساك اللي كاين حداها حتى هويا. دابا غادي ندوزو لي بلازير. كاين هادي في لو نوار فيها هاد لي بوا بلون خفيفه. هادي ديال الصيف ماشي ديال البرد. الثمن ديالها 17 اورو. كاينه هادي فنه. هذا سي بلو نوار ولا بلو مارين؟ سي بلو مارين صح. مخطط هذاك لو بلو فنه. فوالا رديت على بلاصه حيت طاحت ليا. شوفوا الكميمات كي دايرين. واو فنه هادي. كاين حتى البنطلون ديالها اللي هو هذا. pour le prix j'ai pas trouvé ça là. après كاين موديل اخر بهذا البري حتى هو فيه البلازر اللي هذا 17 اورو، والبنطلون حتى هو فيه لا فيست اللي دايره 17 اورو كيف كتشوفوا. لو بنطلون حتى هو راه نفس الموديل مختلفين غير لي. شوفوا معايا اشنو لقيت. دي جيلي بحال هكا طوال فيهم هاد الحزام ديالهم من الوسط، والثوب ديالهم فريمون خفيف ورطب بزاف. كاينين هاد لي دو كولوري كيف كتشوفوا. pour le prix c'est 23 اورو. 23 اورو الصراحه فنينين هاد. ابخي كاينين هادو ليكم لو ميم ستيل غير هادو زايدين عليهم بالكم ديالهم كيف كتشوفوا. حتى هما فيهم الحزام وحتى هما نفس الثمن. غير هادو فيهم البنطلون ديالهم اللي هو هذا، والانصامبل كيجي في اللبسه بحال هكايا كيف كتشوفوا في هذيك لا فوتو. كاين لو بلو وكاين في هذا الخزي هذا جو بونس. فوالا هذا هو الكومنطلو. دابا غنشوف انا وياكم هاد لا روب طويله كيف كتشوفوا صديفات من الفوق تلتات افيك هاد لا سانتور كيف كتشوفوا في لو نوار، والثوب ديالها حتى هويا خفيف. جبونس كاين غير لو نوار ديالهم ما بانش ليا، وهذه هي مفتوحه بور لو بري 25 اورو. باردون.
جابوه حتى دي جوب بحال هكايا بليسي كيف كتشوفوا. فن هادي طويله ماشي قصيره، وكاين غير البلو مارين ديالو جو بونس ما كايناش فشي لون اخر. بوغ لو بري كيف كتشوفوا راه 18 اورو، اي جو بونس غادي ناخدها، عجباتني. شفتيو كيفاش كتجي فنه. اي دابا غادي ندوز نشوف هاد لي غوب غزاله. شوفوا كيف دايره، الثوب ديالها بحال القطن جو سي با، مي ما سخونش، خفيف. كاين في لو نوار اي هاد اللون، والثمن ديالها 16 اورو. اي شوفوا هاد لو ساك صراحه باش كتعجبك بريمارك كاين كاع لي شوا في لي ساك، في لي روب، في لي جوب، في لي شوميز، داكشي غزال. شوفوا هاد لا روب تا هي اللي حداه غزاله، شفتيوها سميطات وفيها داك الحزيه من الوسط وطويله، فيها صدافي من الفوق حتى لتحت، فنيونه بحال هكايا في اللبسه. الثمن ديالها راه هو 18 اورو. اي شوفوا هاد لا روب ديال الجين، شفتيوها هنايا فيها سلسله، وكاين حتى لو نوار ديالها اللي هو هذا حداها نيت بور لو بري 19 اورو. اي ابري كاينين هادو سو سون دي روب دو بلاج كيف كتشوفوا، فنه كتحمق، الثوب ديالها رطيطه سورتو في هذا اللون. شوفوا الدار ديالها كيفاش داير مفتوح، فيه هذاك الخيط كيتشد بور لو بري 10 اورو. كاين هذا اللون اي لو نوار ديالها اللي هو هذا حداها، فنه هادي جي ادوري. شوفوا معايا هاد لا غوب غزاله طويله وفيها سميطات من اللور، كاين غير في لو بلون جو بونس. كاين هاد الموديل الاخر كيف كتشوفوا العنق ديالو بحال كاري نص كم، وطويله حتى هي فيها سميطه من تما كاينه بور لو بري راه 10 اورو. وكاين هاد الموديل الاخر، يشوفوا معايا هاد لي ساك ترانسبارون، هذا سي دو بلاستيك قاصح فريمون كوم اون بواط. كاين في لو نوار هذاك في لو روز، صراحه ليدي با مال. شوفوا معايا هادي كاين في لو نوار، في هاد لو بلو، اي في هاد لو نيود. اي دابا غنوريكم شويه د الحويجات ديال وليدات الصغار، وغنبدا بهاد لونسامبل. صراحه كيف كتشوفوا غزال، ما كيبانش مزيان في لا كاميرا، الثوب ديالو خطير، والسروال جاي لاغس بحال ديال الكبار. ابري كاين هاد لا روب تري زوبو سميطه كيف كتشوفوا، جات اللبسه فنيونه مع لافيس ديال الجين. لي روب هما هادو فيهم جيوبه من الجناب، وكاين هاد الشكل الاخر حتى هو هي كيف كتشوفوا. بالنسبه للونسامبل راه فيه حتى الالوان ديالو، كاين هذا فلو روز، وكاين هذا اللي حداه مخطط. صراحه عجبني انا لونسامبل، سورتو مع فيه البنطلون لاغس عجبني. هذا لو بنطلون ديالو. ابري كاينين هاد لي روب كيف كتشوفوا فنين هادو على الاشكال والالوان، هادو فلو روز، لو بلان، فلوري سامبل، فنين هادو. اي كاينه هاد لا سالوبيت جوب ماشي بنطلون كيف كتشوفوا، فنه في لو بلون
وهاد لو تيشيرت بحال هكايا ستيل ديال الكبار ب5 اورو. شوفوا هذا شحال مينيون غزال. حتى هويا ب5 اورو. اي دابا ندوزو نشوفو شويه ديال لا ديكو. يشوفوا معايا هاد لو سوبور لو بورت بلانت. صراحه جي ادوري غزال و سي با شير دو تو. بلو فورو فن اي غزال. اي لي كوسان فيهم نوار اي بلون. صراحه انا رجعت على قبل لي كوسان مي مالوغوزمون مازال ما لقيت داكشي اللي بغيت. اي بورطون كنت ديجا شفت عندهم داكشي اللي بغيت دابايا وما لقيتوش. ايوا نصبروا حتى نلقاو مره اخرى. شوفوا معايا هاد الفاز حتى هويا فنيون بحال هكايا والثمن ديالو 7 اورو. ابخي كاينين هادو فنين هادو كيلصقوا في الحيط. اي هادي سي اون اورلوج مورال 104 كيلصقوا هادوك الارقام في الحيط بحال هكاك. اي شوفوا معايا لو سوبور اللي لقيت هذا غزال ب9 اورو كيف كتشوفوا. هذا صراحه كيتحطوا فوق لي طابل كنحطوا فوق منهم الا درنا شي حاجه. وكاين هاد لي كادر مورال ديال 3 بياس. شوفوا معايا هاد لو باني شحال غزال. فوالا الفيديو ديالنا تسالات. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. سلامه.